كتعاني من الكحه او السعال الحاد، الحمى الشديدة او العطس. وصفه اللي كطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وصفه مجربه 100% لمدة 3 ايام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا اي دواء او لا تشريوه من الصيدليات، هناو نهائيا من هذه الناحية. وصفه بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإلى عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي. إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد ال sirop وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفة. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي يشافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا المكون اللي غادي نحتاج في الوصفة اللي هو اوراق الزيتون. فكيف ما كنعرفوا اوراق الزيتون فهي غنية عن التعريف ومتواجده في جميع الاماكن، نقدروا نشريوها او لا نقدروا نلقاوها في الاشجار، فكتكون في العديد من الاماكن. هنايا بالنسبة لاوراق الزيتون فهي رائعة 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 للغاية بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحه او السعال الحاد او الكحه المزمنة، الناس اللي فيهم كتجيهم الحمى الشديدة، كيجيهم العطس، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحرارة. يعني هذه الوصفة هذه نتخلصوا من خلالها من جميع الالام اللي كتكون في الجسم ديالنا، الام الحادة. كيف ما كنعرفوا احنايا مقبلين على فصل الشتاء، مقبلين على واحد الوقت اللي كيجيونا فيه كيف ما قلت لكم الكحه والسعال. فهاد الوصفة هذه غادي تخلصوا من خلالها من هاد المشاكل بصفة نهائية. كيف ما كنعرفوا ان اوراق الزيتون فيهم واحد المادة رائعة، مادة اللي من خلالها كنتخلصوا من هاد المشاكل اللي ذكرت لكم من قبل. والوصفه فهي جد سهلة وبسيطة بمكونات متوفرة في كل بيت. فالغرض من هذه الوصفة ان المكونات كيكونوا متوفرين، وصفه اقتصادية وفي متناول الجميع. دابا غادي ندوز وغادي نحضر معكم الوصفة على بركة الله. بالنسبة لاوراق الزيتون هنايا فيمكن لكم تستعملوا حتى هاد الاوراق اللي كتكون يابسة ديال الزيتون، يمكن لكم تستعملوها، ماشي بالضرورة تكون عندكم اوراق طرية بحال هذا الشكل هذا، ولكن حتى هاد الاوراق اللي كتكون يابسة على هذا الشكل اوراق الزيتون فكتباع عند العطار او العشاب. الناس اللي ما متوفرش عندهم هاد الاوراق ولا ما حداهمش شي اشجار ديال الزيتون يمكن ليهم يكتفيوا بهاد الاوراق اللي كتكون هكا بهذا الشكل هذا، يعني يابسة، فيستعملوها فلها نفس النتيجة، غير ضاعفوا الكمية ديال هاد الاوراق هادو. عوض ما تستعملوا 6 او لا 8 او ورقات، او لا بالنسبة للكميه اللي غادي تستعملوا هاد الاوراق الطريه دوبلوها في هاد الاوراق هادي اللي كتكون يابسة. غادي ناخذ واحد الكاسرونه كيف ما غادي تلاحظوا معايا، وغادي ناخذ واحد الكمية من اوراق الزيتون. بطبيعة الحال غادي نغسلوها جيدا، ما غاديش ناخذوا واحد الكمية اللي هي كبيرة، فغادي ناخذوا فقط هاد الاوراق هادو تقريبا واحد 6 او لا 7 اوراق على هاد الشكل هذا. ما كتلاحظوا من بعد ما غسلت اوراق الزيتون فغادي نوضعها في هاد الكاسرونه هادي، وغادي ندوز وغادي نضيف عليها واحد المكون اللي هو سحري اللي هو القرنفل او المسمار. فهاد القرنفل او المسمار الا كنت متوفر عندكم مدقوق او لا مطحون فاستعملوه كاخر مرحلة. انا غادي نوريكم فوقاش غادي تستعملوه. الا كان عندكم هكا على شكل هاد الشكل هذا، يعني ما مدقوق ما مطحون، فاستعملوه في هاد المرحلة هذه اللي غادي نديرو في الكاسرونه. فانا غادي ناخذ 3 حبات من القرنفل او المسمار على هاد الشكل هذا. دوز ايضا وغادي ناخذ المكون الثاني اللي هو القرفه او الدارسين. القرفه او الدارسين، فكيف ما قلت لكم ايضا اذا كانت عندكم القرفه او الدارسين مطحونه او مدقوقه فاستعملوها في المرحلة اللي غادي نوريكم من بعد. انا هنايا ما عنديش مطحونه فغادي نستعملها دابا. كيف ما قلت لكم الا كانت عندكم هاد الشكل ديال القرفه ما مطحونه ما مدقوقه فاستعملوها في هاد المرحلة هذه اللي غادي نوضع واحد القطعة من القرفه او الدارسين. نوضع تقريبا واحد الكأس ممتلئ من الماء على هذا الشكل هذا. دابا مباشرة غادي ندير المكونات ديالي فوق نار تكون متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده، باش الوصفة ديالنا تكون على نار اللي غادي تخلي لنا المكونات ديالنا كيطلقوا لينا جيدا في هذا المحلول هذا، ونحصلوا على واحد المحلول صحي 100%. وبطبيعة الحال غادي نغطيو على هذه الكاسرونه باش ما يمشيولناش المزايا ديالهم كيف ما قلت لكم في البخار. المرحلة هذه غادي ناخذوا الحامض او الليمون. هنا عندي حامض اصفر او ليمون اصفر وليمون اخضر. بالنسبة لهذه المرحلة هذه الا توفر عندكم اي حامض ناي فيمكن لكم ديروه. انا غادي نستعمل هذا الحامض هذا الاخضر، فعنده واحد القوة واحد الجهد زوين اللي من خلاله كي نحصلوا على واحد النتيجة اللي هي سريعة بزاف. فهذا الحامض الاصفر او الاخضر عفوا، فهو عنده واحد النتيجة خيالية وكيعطينا واحد القوة في الوصفة. وحتى هذا الحامض الاصفر، غير انا كيف ما قلت لكم كنفضل الحامض الاخضر او لا الليمون الاخضر. هنا غادي ناخذ واحد النصف وغادي نزولو القلب ديال هذا الليمون او لا الحامض على هذا الشكل هذا. يعني القلب كامل غادي نزولوه جيدا. فهاد الوصفة ايضا كتحيد لنا حتى السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لنا الجسم ديالنا من السموم كيف ما كتلاحظوا. فكنحصلوا على لب ديال الحامض اولا الليمون. كيف ما كتلاحظوا من بعد ما غلى ليا الخليط ديالي غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفيو الخليط ديالي على هذا الشكل. غادي نضيفوه على داك الحامض اولا الليمون كيف ما كتلاحظوا. وكيف ما سبق ليا وقلت لكم فهاد المكونات هادو الا كانوا عندكم مطحونين فيمكن لكم انكم تستعملوهم مطحونين. تاخذوا تقريبا واحد راس ملعقة ديال القرنفل او المسمار، وتاخذوا ايضا راس ملعقة ديال القرفه او الدارسين وتضيفوها في هذه المرحلة الاخيرة. يعني تاخذوهم وتضيفوا منهم واحد راس ملعقة وتخلطوا جيدا على هذا الشكل هذا ملي تضيفوهم كاخر مرحلة. اذا كانوا عندكم هكا كيف ما قلت لكم، كيف ما انا عندنا هكا مكونات اللي ما مطحونه ما مدقوقه، فضفتها في الاول باش كتطلق لينا المزايا ديالها وكتعطينا نتيجة احسن. حيث الا جيت وضفتها هكا قطع فوق هاد الماء هذا او لا هاد المحلول عفوا، فما غادي تعطينا حتى شي نتيجة، بالعكس فكل ما استعملناها هكا يعني مطحونه في هاد المكونات فكتعطينا نتيجة من احسن اننا نضيفوها مع الخليط وهو كيطبخ لينا. هذه هي الوصفة كيف ما كتلاحظوا، وصفه سهلة طبيعية 100%، نتيجتها رائعة مباشرة. وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبة لهذا المحلول كيفية الاستعمال ديالو فهي جد سهلة وبسيطة كيف ما كنقول لكم دائما، حيث المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعية، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفترة هذه. ما نقولش لكم النتيجة اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعة الوصفة فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجة مضاعفه. هنا بالنسبة للوصفه ديالي كما قلت لكم، غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعة الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعة الحال. هاد الوصفة كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجة وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل، كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجة. المهم ديك الساعة نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي، هذه هي الوصفة، هي جد سهلة وبسيطة وكتعطينا نتائج رائعة كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي like باش هكا تعم الفائدة على الجميع.